السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا دي زاستيوس ديال اوتوكاد. هانتوما تبعوا معايا. هنا عندنا بلوك، غنديروا بلوك، ماشي عندنا بلوك، ماشي بلوك هذا، هانتوما هنا ماشي بلوك، غنديروا بلوك choisir un point، نختاروا هاد لو بوين، choisir des objets، نختاروا هاد لي زوبجي، سميه، نعطيو سميه، نديرو ليديتور دو بلوك، غنمشيو للجو دو بارامتر، غنختارو étirement linéaire، غنختارو دو بوين، وغنختارو كاع داك العالي كاع الفوقاني، نختارو هذا. من بعد غنمشيو لاكسيون، غادي نختارو غيزو، تيقولنا البارامتر، هنا البارامتر هي لا ديستانس، هنايا نختار هذا، هنايا تيقولنا شوا دي زوبجي، نختار لي زوبجي هادو اللي عندي هما، هنايا كيقول لي لا ديستانس اونتر لي كولون، هادوك اللي غادي نخدم فيهم في لوبجي، بين هاد نختار لي دو بوينيت اللي كنت اختاريت هما. هنا on va sauvegarder، c'est fermer l'éditeur de bloc، ها هو enregistrer les modifications هنايا. هنا غنديرو لابليكاسيون داك، نجيو لهاد لا فليش هنايا ونطلعو، اش كتعطينا، نقدروا نصغروا ولا بغينا نقللوا شحال ما بغينا ديك الساعه. هاد العمليه في اي، اختار اي حاجه ديرها كوم بلوك وطبق نفس الشيء اللي درنا في هاد لوكا. نقدر نكوبيها ونديرها هوريزونطالمون، باغ اكزومبل روتاسيون، نمشيو هكا شحال ما بغينا، شحال ما احتاجينا، وهنايا نقدر نمشيو هكا. هذه من جهه. دابا نمشيو بالنسبه للناس اللي كتخدم بلي سيرفاس، خلاص الناس اللي كتخدم في جيني سيفيل كيديروا لي باسان فيرسون، لي باسان فيرسون باغ اكزومبل on va cliquer deux fois على هاد لو تكست، كتعطينا دي ايديت، on clique à droite ونديرو insérer un champ. هنا كنمشيو لوبجي، لما كنمشي هنا كنمشيو لوبجي، الا كانت باغ اكزومبل تختاري هادي ولا شي، حنا هنايا لوبجي كنجيو لهاد لا كولون هادي كنختارو عاوتاني هاد البولي لاين او هاد لا سيرفاس، وهنا كنختارو اون فا بريسيزي شحال من شيفر ابخي لا فيرغول، باغ اكزومبل 3 ولا 2 ولا، هانتوما تعرفوا علاش نطلق. هنايا اوكي، قالك شوا دو لوبجي، ها لا سيرفاس ديالنا. هنايا الا بغينا نبدلو هاد الشيء هذا باغ اكزومبل نديرو روجين، هاهي تغيرات، غنبدلو عاوتاني هنايا نديرو روجين، هاهي تبدلات.
بالنسبه للناس اللي كتخدم جيني سيفيل كتحتاج لي باسان فيرسون، وبالنسبه لي باسان فيرسون كيقدروا يتبدلوا. دونك هنا كنديروا لا ليزون بين لو تكست او بين لا سيرفاس والبوليلاين. هذه لاش كتطلع. هنايا كاين مشكل اخر، بارفوا تيعطينا، بارفوا هنايا كنبغيو نديرو ميرور ان تكست وكيعطينا بحال ميروار. باغ اكزومبل نشوفو هنايا مير تكست، نديرو الان هنايا وغتشوفوا اش غيوقع. نجيو الميرور او ميغوار، نجيو لهادي كنخليها هنا باش تخليها لي بلي دو باش نديرو لا كومباريزون. ها هي شي ميروار. هنايا غنبدلو سيستم فاريابل، غنجيو لهنايا غنديرو ميروار او مير كتعطينا هي كتطلع، كنختارو مير تكست. ها هي كنردو هنايا كنردو زيرو. ها هي كنجيو الميروار وهكا كنكونو صلحنا. او هاد الميغوار هادي، يعني هاد الميغوار هادي كنفيكسيو سيستم فاريابل. داك مير تكست خصها تكون 1 ولا 0. بيغ شوفوا مير تكست لا خصها تكون 0. الا كانت مير تكست 0 تيخص هاد لا سيرفاس او هاد لو تكست ما كيبقاش يعطينا لو تكست بحال ميغوار. وهكا كنكونوا نهينا الفيديو ديال اليوم. الى فيديو قادم ان شاء الله.